ونهبطوا. C'est mieux خير من السلام. وعليكم السلام. سلام. ما عجبتني كي قلت لهم ما لحقتكمش الفكرة، normalement تلحقهم الفكرة، message reçu. اه، واحد كي يطلع ما عندوش حبه حمص في الراس، ça nous arrange. عليا انايا مازال ما بديش كاع نهضر، وياش حبه حمص؟ تفضل. زيد فضلك. انا حاجة اللي ما فهمتهاش، الاخ اللي كان هنا هذاك تعايروا انه يهضر على المغاربه، ال live تاعك كاع المغاربه، وانت تهضر des fois على المغاربة وتقارنهم بالجزائر. انت ما كنتش قبل تقول المغاربة خير منكم وربحوكم انغالا وكذا وكذا. انا قلت خير منكم؟ تسمى راك منتقد انت. صديقي، شوف، انا راني اولا نقول لك حاجة برك، انا ما نظلمش. كي قلت واحد ما عندوش حبه حمص في الراس، انا كي تقول برك مساء الخير، السلام عليكم، صراحة من الطريقة تاع الكلام نقدر نعرف واحد من la façon de parler. لا لا. اللي ما راح تكون حتى فائده. لا تعرف. بصح انت ما تقلقنيش parce que راك في السياق، راك كيفاش نعرفك؟ طيب، بصح دقيقة، فاهم، سقسيك يا انت تعرفني. شوف، انت كي طلعت تقلقت، انت كي طلعت انا داير التصويره تاع، داير هذه التصويره تاعك. فاهم، اصبر دقيقة برك. Profil. البارح، وقتاش البارح ولا البارح، طلعت عند عباد تجري، قلت لهم رائد راه مطلع شوقي بن زهره وراه يهضر فيكم هكذا. قلت لهم، بعد قالوا لك تحت في les commentaires، قالوا لك انت يا مضاري طلع مع رائد. قلت لهم ما نزيدش نطلع مع رائد، ودوكاك طالع عند شوقي بن زهره ورائد. لا لا، انا قلت كي وشاد الصف. رائد. نصفق. وراك من الصباح شاد الصف، راك درت الطابور باش تطلع. معليش نتكلم، معليش نتكلم. صديقي، راك في ال profil. الحاجة. لا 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 لا، ال live تاعي كي تقول حاجه. ماشي في ال profil، يعرفني الرائد يعرف. لا لا، راك في ال profil، كيف تقدر تفتح الكاميرا؟ انا توترت كي طلعت، انا ما ماركيتش باللي توترت. ما توترتش، قلت لي تعرفني. درك الناس اللي يسمعوك تقول لي او يعرفوا، لازمك تقول لي منين نعرفك برك، c'est tout. ال live تاع شوقي بن زهره لما تقول اي حاجه. نهضر معاهم normal، انا علاه؟ يا عندك حلين: يا تقول لي منين نعرفك، يا تبين اخلاقك وننزلك. عندك حلين، deux choix. شوقي. هذه لازمها دقيقة للتفكير، منين نعرفك. طحان كيما انت. طحان كيما انت تقول لي تبين اخلاقك يا تربيه بيوت. انت واش عن بالك؟ طحان. ونزلت تقول عندك حل. تعليقات كالقذاره. قلت لك حلين، اخترت الحل تاع تربيه بيوت الرذيله. راك كي طلعت راني قلت واحد باين، انا كي نشوف النبرة تاع الصوت نعرف واحد ما عندوش حبه حمص في الراس. ما على باليش، يقول لها هبه ربانية عطاها لي المولى عز وجل. راني ما نظلمش الناس، راهو شوف صديقي، راني ما نظلمش، ما تكسرش راسك وراك بينت اخلاقك. شوف، انا نفسي انا ما فهمتهاش، البارح ولا وقتاش طلعت معايا؟ البارح ولا البارح؟ والبارح. صح، كي كنا نهضروا على هذاك السيد اللي هددني مناصعني، وهو طلع يجري عندهم في ال live، بعثوا لي فيديو، قال لهم يا ودي رائد طلع شوقي بن زهره او يهضر معاه كذا عليكم. هذا واحد السيد commenté له في les commentaires، قال له يا ودي انت كنت ضالي طلع مع رائد وكذا. قال له مادام طلع شوقي بن زهره ما نزيدش نطلع معاه. دوك السؤال الذي يطرحه نفسه، تاك طالع عند شوقي بن زهره ورائد في ال guest، يعني ما فهمتش. رائد، راه قلت لك انا كيفاش repéré ت، parce que من الصباح هو شاد الصف، راه داير الطابور هذا باش يطلع، ماشي نقولوا جابرك، راه داير شاد الصف. والله ما قدرتش نفهم المنطق تاعك خويا فاهم، مع فائق احتراماتنا ليك باش ما تقولش. قال لك انا نعرفه، ما عرف كان نعرف انا واحد كيما انت خلات عليه. انا نعرفهم، داري نشوفه في اللايفات يطلع معايا، من بعد وشنو قالوا ما نزيدش نطلع معاه، ما فهمتش. او باش طلع معاه. قادر يا خو هذيك. حيروني انا العباد هذه. Mais quand même يبقى خير من هذاك اللي من قبل اللي ما عنده حتى بلاصة في ال live. رسالة له، يبقى عنده. حسين اللي كان اللي هضر لك على اللحيه؟ لا لا، نهضر على اللي طلع وراه. شعار GPT. لا، اللي هبطنا هذاك وحده هذاك. مساء الخير ادم، داير الاسد والعلم تاع فرنسا. هبط هذا، عاود طلع هدوء. هبط. ما نقدرش نفهم هذيك تاع زعما شغل طلع علام، طلع علام هكا تاع الجزائر ولا دير مع علام تاع امريكا فيلا. واللي يسميو رواحهم ميلانو وجابوني. سعيد القجر. هذوك راهم انكا. صبرت الاخرى بعث لي message. تعليقات مانيش نشوف فيهم. السلام عليكم. مساء الخير. عليكم السلام. تحياتي خويا شوقي، خويا رايد. راني مصباح في الطابور نستنى. خويا شوقي، الله يعطيكم الصبر. واش نقول لك، انا موالفي يطيحوني سينياليوني parce que رائد يعرفني، ها هو قيله وحبط. واش نقول لك؟ قبيلي. ذا قبيلي، ذا قبيلي، بصح وليد العاصمه، ولاد العاصمة راهم عقابي، انا كان راهم مهديني كيما رايد. واش نقول لك خويا شوقي، للاسف مصباح وانا نسمع، عندي واحد ساعة وانا نتبعكم ونسمع المستوى والاخلاق الكريمه، وما كان حتى واحد يطلع معنا يناقشنا. هذا هو المشكل اللي نتلقاه انا كانا كي نتدخل، يطلع يشتموني، يصبوني ويهدوني بلي راني مراقب متبعيني، بصح ما كاش اللي يهدر حتى على التاريخ. كي نروحوا نهضروا، حبطنا شوية 54، سمعت شوية هضرنا على شوية ثورة وخرجنا، ومن بعد هما همهم الواحد يحولوك للمغرب، jamais يروحوا تمتم للبيت، وهذا هو المشكل. قليل باش يطلع واحد يمشي معاك بالارقام، بالحقائق. انا نقول لهم اعطوني حاجة نفتخر بها ونسكت، parce que نتهدد، ça fait 3 سنين وانا راني مهدد. قلت لهم اعطوني حاجة نفتخر بها ونسكت. كي نجبد لهم الحقائق والاسامي يشتموني ويهدوني، كيما صرات مع رايد، طلعت معاه لول البارح justement، و y a des moments غير نطلع يحبطوني. المشكل نقول لك يعني ça fait des années نتبع فيك، وباش لحقنا لهذا الشيء من الحالة اللي لحقت ليها البلاد ديالنا والمستوى تاع شعبنا. للاسف كنت نشوف السيد اللي كان يتكلم معكم السابق لا درايه، نهار كي قلت له اعطيني معلومات، اعطيني على معلومات على surtout على بوخروبه، منين جا بوخروبه، وين كان بوخروبه. هاد الاشياء انا نناقشهم ديما فيها، ما همش على دراية على الواقع والحقائق. هذا يؤسفني كجزائري. قلت لهم بهدلتوني قبل ما تبهدلوا انفسكم، بهدلتونا. باش تطلع تناقش ولا تطلع في منصة تاع الغير، تاع مغربي ولا تونسي، وتقعد تصب فيه وهو في دراية على التاريخ تاعك ويعرفه ويناقش معك، وانت كي تطلع واش عندك؟ السلاح تاعك الصب والشتم. وهذا هو المشكل اللي خلانا ما نقدروش نناقشوا معكم وتهدونا بكل اشياء. انا واش نقول لهم؟ est-ce que احنا اللي نهبنا الاموال؟ est-ce que احنا اللي خلينا 50 بوطي يخرج في اليوم؟ est-ce que احنا اللي خلينا شعبنا يموت في واد الحراش ويموت في الطرقات؟ على بالنا بلي كاين 2000 morts par l'autoroute شرق غرب اللي خدموها لي، c'est un scandale technique، scandale financier. هذا هو المشكل. كي نهضروا على المستشفيات تاعنا، بعد 63 سنة ما قدرناش نخدموا un hôpital كي les hôpitaux اللي موجودين، كي مصطفى باشا ولا تاع باب الواد ولا تاع بني مسوس ولا غيرها. شوف اليوم في 2025، مهما خرجنا على الحراك يقول لك نحينا العصابه، العصابة هي نفسها نفسها. في وقت بوتفليقه خرجنا ضده، هو فاسد والزمره ديالو فاسده، وهي نفس الزمره. كما نقول لهم، على الاقل هذاك الوقت كنا نقدروا نشرو سياره، كانت فولكس فاجن، كانت رونو، كانت سيتروان، كان تويوتا يروح. اليوم مشتاق الجزائري حتى بدراهمو يشري سياره. اليوم la pièce détachée ما كاش، يصب لك في التونسي، هو يروح يشري العجلة عنده، يروح يسواني عنده، يروح يتبحر عنده، parce que احنا عندنا بزاف القهويين وعندنا القوادس تاعنا كاع مبرونشين في البحار تاعنا. المشكل تاعنا احنا رانا نعانيو في ابسط الاشياء، وكي نوضوا نهضروا الحقائق ونجبدوا الاسامي تاع ولاد، اسمح لي entre guillemets، ولاد الشواكره اللي باسماتهم وبناتهم اللي عايشين في الخارج، وشحال يخلصوا وشحال ينهبوا في الاموال، يقول لك معليش، كي تلحقوا الخشا يقول لك خليه يدي. المشكل هذا هو اللي رانا عايشين فيه، اللي لحقنا لواحد الدرجة كي تصيب هاد، اسمح لي في الكلمه، المبردعين. اللي انا كان نقول نفس الكلام اللي تقوله وما سمعتوش منك، نقول حبه حمص عندك في راسك. واش جامدين ما تستعملوش العقول تاعكم اليوم؟ كيفاش المنظومة الفاسدة اللي توجهكم للعدو الاخر هو نفسه اللي خلاك تموت في البحار، اللي خلى اليوم العنف يتكاثر في شوارع الجزائر مده 6 شهور 7 شهور. واحد العنف انا كنت نسميها منحه المخدرات، هذيك اللي يسموها منحه البطاله، parce que هذيك ما قدرت تدير حتى حاجة للشباب. هذيك عطاوها له باش يشري بها المخدرات، ما يدير بها مستقبل ولا يدير يكون لها بيت. والنتائج رانا نشوفوها اليوم، المراة ما تقدر تخرج، طفل صغير ولا يتخطف، طفله صغيرة ولا تتخطف، حتى الانسان في دارو يتعداو عليه. على بالنا بزاف من الشباب، سواء في باب الواد، في لوساندي، في الشراقه، في الحراش، توفاو على جال parce que جاي يبيع له زطله تحت الطاقة ديالو. وشكون السبب تاع هادي؟ شكون هو يدخل هاد المهلوسات؟ وهذا كاع مخطط تاع هذا النظام مسبقا، parce que كانوا عنده جوج هي الركيزة تاعو اللي كان يستعملها هي الكبابيه، ومن بعدك استعمل الصحراء الغربيه، هاد الاثنين. واليوم كي تهدر عليهم يجبد لك العدو، parce que جاب بني صوص. بني صوص قلت له هو اللي عطاك ال vaccin في وقت الكوفيد. بني صوص على الاقل هو خدم لك هذا الهاتف اللي راك تصبوا به. بني صوص هذا ما يهربش شعبه في البوطي كما الخليجي ما يهربش شعبه في البوطي. هذه هي الحقائق. الحقائق حنا شعبنا راهو عايش واحد المعيشة ويشوف غير الاخر ويصب. واليوم المشكل عندنا، اكنس باب دار قبل ما تهضر على جارك. هذا هو ال problème اللي عندنا احنا. هذا هو، نفتحوا النقاش، نفتحوا واش راهو صاير. حنا النخبة كاع هربت من البلاد. حنا les élites sont plus au pays. يهرب، يجي un ingénieur، يجي un médecin، يقدر يخدم باقل كلفه، يعني الخلاص ديالو، parce que الخلاص اللي يديه في البلاد ما يعيشوا ما يوكلوا. وحنا البلاد انا شفنا la dernière، انا شفنا في هذا الشهر ضربات وكوارث متتاليه. خرجونا منظمات حقوق الانسان عطاونا بكف. لافروف قال اعاده النظر في تقسيم الحدود، يعني قالها بصفة اخرى. انا شفنا السيناتور اللي هرب من البلاد باش يشتكي بهم وراح المنظمة الدولية البرلمانيين وجسر. انا شفنا كي جاهم وزير تاع اسبانيا، همهم الوحيد يدومونديو استرجاع سبعة اطفال اللي هربوا من الهم والغم، ودومونداو استرجاع السيناتور. هذا هو، قابلين يبيعوا البلاد. انا عارفين la société شافرون دات 80% و d'autres sociétés européennes باعوها البلاد. خرجنا على بوتفليقه كانت 49 51، اليوم راهي 80%. وهذه هي les richesses تاع البلاد راحوا، وهو هذه المنظومة راهي تنهب. كيما نقول لهم 50 جنرال في السجون و50 يتناحرون، والبعض مع تبون والاخرين بملفات سوداء للغرب هاربون. وهذه هي الحقيقة اللي انا عايشينها. نقول له فهمني، بنت فلان، نعطيه الاسامي، وليد فلان وراه، ها هو واش يخلص، واش راهي يقول لك معليش خليه يسرق مادام ولا انت معليش. انا ماشي معليش. احنا بالك اللي خرجنا يقول لك اروح للبلاد وتهدر، اروح للبلاد تهدر. قل لي وراه محمد تامالت، قل لي وراه كمال فخر الدين، قل لي وراه طارق صدام وغيرهم من الاسامي، قل لي وراهم احرار الجزائر اللي دخلوا واللي كانوا لتموا هضروا، وراهم مصيرهم؟ اليوم ما يخرجوا لنا ترسانه تاع نزع الجنسيه، و y compris حبوا يروحوا باش يقمعوا المنصات هادو اللي ولاو باش يولي يجبدك باش يديرك في القفص. هذا هو المشكل. ماشي نوقفوا نديروا يد يد باش نشوفوا حالة البلاد راهي راحت للحيط لهيل، رانا معزولين على العالم. يلا يقول لك لا لا احنا قوه. واش من قوة وانت الماء ما عندكش في 2025؟ انا وليد Algérois، وليد القصبه. كيفاش في 2016، 2017، 2018 كان عندي الماء ما يروحش في الروبيني، ما يروحش. انا وليد القصبة باب الواد، ما يروحش. اليوم ما عنديش الماء. اليوم في الحومات تطلع شراقه، تطلع بوزريعه، يجيك بربع ساعه، الدويره بربع ساعه، بربع ساعه، و des fois يجيك حمر حمر، مصدي مصدي، ما تقدرش تستاسيوني. ما صبناش بلاد اللي عندها ال barreaudage من ال rez-de-chaussée حتى للفوق. ما صبناش بلاد parce que ما فيهاش الامن. السيارة تاعك ما تعرف ولا تصيبها ولا ما تصيبهاش. البلاد راحت، راهي في ال chaos. قلنا في وقت بوتفليقه كان الفساد، ولو انه الفساد دوك tripla plusieurs fois parce que هي نفس العصابه. انا شفنا اخر l'affaire تاع ابتسام حملاوي وصرا لهذاك، يعني هما كاع كلاو فيها. المشكل الناس تشوف الظلم عيناني وتنوض تدافع على الزمرة والمنظومة الفاسدة. هذا هو اللي رانا نقولوا يا شعب فيق، بركة ما تتبردع. كذبوا بيكم كيفاش واحد اللي عنده 6 سنين هو رجع مهرج، يضحكوا علينا حتى اطفال المصريين اللي كانوا ما يعرفوش اللهجة تاعنا والسوريين واللبنانيين، ولينا اضحوكة العالم. وتجي وتقول حنا رانا نتقدموا. والمشكل يا خويا شوقي، البعض اللي يدخلوا هما هاربين في البوطي وعايش في الخارج ويتمتع بالحرية والديمقراطية ويداوي ب la carte vitale ويدي دراهم la CAF ويدي في ال chômage ويروح باش يتمولك على الجزائري باش يبدلها ب 27 وما يشوفش. والله يا خويا شوقي مشيت شوف من باب الواد لساحة الشهداء، نحلف لك تعرف شحال من واحد حكمني، واحد l'ordonnance، واحد والله ما تعشيت، والله ما عنديش الحليب باش نشريه. حنايا الناس يا عباد ربي رانا في 2025، عندنا الملاريا والكوليرا. عندي ناس من la famille ديالي des médecins هربوا. ارقام السيدة مخيفة في الجزائر، ممنوع تهدر. وتهدر لي انت على الجار، الجار ما عندوش الامكانيات اللي عندك ودار بنيه تحتيه، يا الراس يا الراس راهو يتقدم وانت يا اقعد تحسب له. هو في الوقت اللي نتوما نهار كامل يكذبوا بكم كيفاش 63 سنة من 2022 يقول لك نشري الطائرات تاع الحرائق. est-ce que لحقونا هاد الطائرات؟ est-ce que احنا ولينا اللور 70 80 سنة للوراء؟ كما قلنا على الاقل هذاك بوتفليقه الفاسد والزمره تاعو كان ياكل ويوكل. اليوم اعطيوني انجاز واحد تاع هاد الزمره هذه اللي هي موجوده. كيفاش هذاك كيفاش يقولوا شين الريحة اللي ما نقدرش نقول اسمه، واحد في التسعينات يحكم فيك، يحكم في السيك ويقمع. هذا هو انا شفتو اللي كنتو تعبدوا فيهم. اليوم القايد تاعكم اللي كنتو تعبدوا فيه ممنوع يذكر، ممنوع يذكر هو ولا بوتفليقه كنتوا تعبدوا فيه. ونفس الناس اللي كنتوا تعبدوا في هاد الاشخاص اللي اليوم راكم تعبدوا في نفس الاشخاص وممنوع يذكر اسمهم. sinon تخلصوها تتغناو لنا بالشعارات فلسطين. انتم ما تقدروش حتى ولو ترفدوا الراية الجزائرية وتخرجوا ثلاثة افراد parce que مصيركم تعرفوه وين يكون. ما تقدروش تخرجوا حتى تطالبوا باشياء بسيطة لانكم يتهموكم بالكبابيه وب 87 مكرر. هذا هو المشكل. صحيح انا ربي يحفظك يا merci beaucoup. خويا العزيز، درت لنا على بالك شغل récap، درت لنا واحد الصوره. Justement خويا شوقي. ربي يحفظك. Il y en a beaucoup à dire، malheureusement il y en a beaucoup à dire. ربي يهنيك ومرحبا بك في اي وقت. خويا شوقي تحياتي خويا وتحت. Ça fait plaisir. رئيس خويا تحياتي. ربي يحفظك. اي السلام عليكم وربي يشفي خونا التحتاني. الله يسترك. صح.